الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أولا تصدقات قال شريف لا تفرق شريف करते कि बिना शौक
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وعلى اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. مولا کریم جو باقی کلام پاک کا قرآن مسیح ذکر اذکار کلمات طیبات قرآن مجید کو تعلیم خاتمات دیکھنے امام کتاب مولا کریم مقدس ہوا وقت پہلے بطور ہدیہ بطور تحفہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم عبادت عالیہ کے اندر قبول نبی کریم علیہ السلام عبادت عالیہ کے آقا کریم نواز رحمت میں 1,40,000 آل پاک ازواج مطہرات جمیع صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین جمیع شہداء کرام والصالحین والمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والمسلمین خاصۃ مولا کریم پاک کا کلام پاک و مسیح ذکر اذکار کلمات نئی تمام کتاب سب نبی کریم علیہ السلام وسیلہ جلیلہ جلال محمد مقبول مولانا محمد احمد سے ذکر مولانا سے مطلب فرما جوار احمد جنت جلال فرما اللہ تعالی ہم کی قبر کو وسیع فرما اللهم اغفره وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اكرمه له بالمال والثلج والبرد اللهم نقه من الخطايا كما نقيت الثوب الابيض من الدنس اللهم ابدله دارا خيرا من دار واهلا خيرا من اهل اللهم انجه من عذاب القبر اللهم اعفه من عذاب القبر اللهم نقه من عذاب النار مولا کریم مرحوم کے اقارب دوست رشتہ دار جتنا گزار چکے جمیل امام کو نصواب جمیل امام کو منور فرما روشن فرما اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأحبائنا ولعشيرتنا ولصديقنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ويا قاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله مولانا محمد اکبر قدری صاحب بیٹے محمد ناشف دی ساتھ بندی سرکار زراوی ہے میرے ساتھ ہوتا ہے اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله اللهم صل على سيدنا اللهم صل على حافظ مشتاق باقی سے اللهم آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله أسمعكم خودی قبر فروشن منور فرما غریب رحمت فرما بچت دی حیات جلال فرما یا اللہ جس کا میرا تشریف دینا سب کا قبول منظور فرما یا اللہ صدا خاتمہ ایمان کو فرماوی مرد ملک کا نصیب فرماوی قبر دی عذاب قبر دی سختی کو معفو فرماوی قیامت میں اپنی رحمت نال بخش فرماوی رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وافوض امري الى الله ان الله بصير بالعباد حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير نعم المولى ونعم النصير اللهم اجرنا من النار اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم إني نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. تمام محمد شکریہ اللہ جزائے خیر عطا فرمائے کیونکہ مولانا صاحب کے بعد
बुजुर्ग भी हाफिज करीमुल्लाह साहब इंशाअल्लाह साहब के मातहत भी हैं वो पहले बुजुर्ग सन और इंशाअल्लाह सारे हाल को खत्म होते हाफिज करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया दावा मांगे दुआ भी पढ़े सलाह के दुआ के बाद मुफ्त आम होगी अल्लाह तमाम अहबाब में तशरीफ हमने प्रोसेस करते हैं يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا حنان يا منان يا رحمن يا رحيم يا ذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم ولا يصل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرف ومن أجمعين هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال والطاهرين اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء والأموات اللهم يا شافي الأمراض اشف مرضانا اللهم يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا اللهم يا عند المشكلات حل مشكلاتنا وارحم علينا يا ارحم الراحمين الهي وحق بني فاطمه كبر قوله ما كل فاطمه اگر دام کملت کلی ورکو منو دست دامال آلے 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 رسول لخمسة اللطف جهار الوضع الحاكمة المصطفى والمصطفى وابنهما الفاطمة عليه السلام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم لا إله